ها من جهة الميكانيك حبيبي على السريع، العتاد قام يتفجر قرب الجسر، عفوا قرب الشارع 60، ولحد الان الانفجارات، يعني ابتعدوا عن الجامع يا ستار، كل شيء يصير. ايه اخوي، عتاد.